بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. طبعا أنا أول مرة بعمل فيديو، بعمل لايف. طبعا بقول لكم كل سنة وأنتم طيبين. وطبعا أنا بعمل الفيديو ده مخصوص عشان النهاردة في حدث هام بالنسبة لي، وهو إن أنا تقدمت باستقالتي اليوم للسيد اللواء هشام أمن محافظ البحيرة. أنا عايز أقول إن أنا تقدمت باستقالتي نظرا لإني حابب ارجع لمهنتي الاساسيه، هي مهنه الصحافه. وطبعا الجميع عارف ان انا خادم للجميع، سواء كنت في الصحافه سواء كنت مستشار المحافظ. الحمد لله على مدار سنتين كنت خادم للجميع والجميع يشهد بذلك، وفضل الله رب العالمين ربنا من عليا بحب الناس، ودي نعمه كبيره من عند المولى عز وجل. والناس هي اللي شهود عليا ان انا طبعا الحمد لله خلال فتره عملي ما قصرتش مع حد خالص، ولا عمري هنقصر ان شاء الله. وعايز اقول لكم ان جمال ابو الفضل ابنكم خادم للجميع في اي مكان، وانا بأدي دوري كمواطن مصري شريف في اي مجال، سواء كنت صحفي او في العمل العام او في العمل الحكومي. انا الحمد لله رب العالمين حريص جدا جدا على خدمة وطني. وبقول لكم مرة تانية كل عام وانتم بألف خير.